السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهاردة هنعمل مع بعض وصفة حلوة قوي. زي ما انتوا شايفين كده هنعمل البانيه. بانيه الشركات او ستريبس او زي ما انتوا تسموه يعني. سموه زي ما تسموه، بس هو بامكانيات قليلة جدا ومش بتكلفة عالية. احنا بنروح دلوقتي بنشتريه من بره بكام؟ فانتوا اكيد ادرى يعني. فالمهم هنجيب هنا نص كيلو من البانيه، نغسله كويس جدا طبعا على حسب امكانياتك. عايزه تعملي ربع كيلو اعملي، عايزه تعملي نص اعملي، عايزه تعملي كيلو حبيبتي ما فيش اي مشكله. المهم انا جبت نص كيلو بانيه، غسلته كويس وزي ما انتوا شايفين كده جففته من اي ميه خالص خالص. هنقطعه قطع صغيرة عشان بس يمشي معانا في الكبة وما يعصلكش معاكي في الكبة بتاعتك. تمام حبيبتي. المهم هنا قطعناه كده حتت صغيرة. قطعي بقى على قد ما تقدري، حاولي تقطعي القطع بتاعتك حتت صغيرة كده عشان تفرم معاكي كويس. بجد حلوة قوي ويعتبر اقتصادي كتير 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 يعني. هينفعك بقى تعمليه داخل عليكي رمضان. سندوتشات للمدارس، كل الحاجات دي حلوة قوي. بدل ما تشتريه من بره وانت مش عارفة مصدره ايه ولا عارفة محطوط فيه ايه. انت حاجة عاملاها في بايدك وفي بيتك وعارفة انت حاطة فيها ايه. المهم هنا جبنا الكبة بتاعتنا. هننزل بقى مع ربع معلقة من الثوم البودر، وربع معلقة من البصل بودر. ما تقفوريش في البهارات بتاعتك عشان خاطر ما تبقاش طعم البانيه بتاعك زاعق او طعمه مختلف عن اللي انت بتجيبيه من بره. المهم حطينا بصل بودر ربع معلقة، وربع معلقة توم بودر، والسبع بهارات اقل من ربع معلقه، ومع نص معلقه مرقه دجاج. بس ما تحطي مرقه الدجاج تعرفي الاول الفيجيتار بتاعك حادق ولا لا، عشان في الفيجيتار اللي احنا بنشتريه من بره ده بيبقى ايه، في نسبه من البهارات والملح وكده، فما بتحتاجيش ان انت تحطي ملح اصلا. يعني مرقه الدجاج ممكن نستغنى عنها. وحطينا معلقتين لبن بودر، وحطينا 3 معالق كبيرة هرمية من الفيجيتار الناعم. بيتباع عند العطار. تمام، مفيش اي مشكلة فيه. هتقولوا له هات ب5 جنيه، هات بأكتر بأقل هيديكي الفيجيتار اللي هو العادي. لو عايزة تجيبي فيجيتار حار هو هيغمق معاكي اللون البني شوية، هيغمق معاكي لون البني شوية. تمام كده حبايبي، تمام. والامانه انا حطيت معلقتين فيجيتار تاني. يعني انا كده حطيت 5 معالق هرميه فيجيتار، على معلقتين لبن بودر، على نص معلقه بيكنج باودر، على ربع معلقه بصل باودر وتوم باودر، والسبع بهارات سنه صغيره خالص، ونص معلقه مرقه دجاج بس، ولا اكتر ولا اقل. تمام كده حبايبي، تمام، على نص كيلو بانيه. تمام. هنا بقى البصومات اللي هو المقرمش ده، انا جبت كده كميه من عند العطار. انا صراحه زودت عليها وطحناه شويه في الكبه عشان ما يبقاش مقرمش معاكي قوي، وكده احسن يعني. فرشنا المفرش بتاعنا او كيس بلاستيك من بتاع التلاجة، فرشيه عادي على الرخامه بتاعتك. وفي الطبق ده ميه ساقعه، ميه ساقعه جدا. ونزلنا هنا على المفرش بنقطه زيت صغيره عشان بس الايه، البانيه بتاعنا ما يلزقش. عفوا، سامحوني انا تعبانه جدا اصلا. ادعوا لي دعوه حلوه من قلبكم، واوعوا تنسوا تحطوا اللايك. واللي تجرب الوصفه دي تقول لي ان هي جربتها. وزي ما انتم شايفين كده انا فردت البانيه، خليته سمكه حلو وما ترفعوش قوي عشان ما يبقاش ناشف معاكي. اخلي السمك بتاعه كويس. ده بقى اللي انا بعمل بيه. لو انت مش عندك اعمليه على ايدك عادي، لكن لو عندك
بصي اي جلاده من بتاعه الكراسه، الكراسه بتاعه اولادك، كشكول السلك، لو هو قديم ومش محتاجاه الجلاده بتاعته ممكن تقصيها وتعملي بيها كده، هتسهل معاكي كتير جدا احسن ما تشكلي على ايدك. هتسهل معاكي كتير جدا بجد، ما خدش مني اي وقت والله، اكتر يعني 10 دقايق بالظبط وانا واقفه زي ما انتوا شايفين كده. ونشيل بقى بالراحه كده بحرص عشان خاطر الايه الشكل بتاعنا ما يتبهدلش. حابه تعمليه دواير ماشي، حابه تعمليه كده ماشي، حابه تعمليه اللي هو النجوم واشكال كده عشان تفرحي بيه اولادك، تمام. اعمليه الشكل اللي يريحك. بس هو صراحه اطياب وكوكي وكده الشكل ده اللي هو متعارف يعني، واحنا عارفينه من زمان، تمام. وطبعا المية اللي جنبي دي مية ساقعة جدا، مية ساقعة، ويفضل لو مية فيها تلج. بس كده خلص بقى الكمية زي ما انتوا شايفين كده، خلصت. اجيب المية بقى واجيب البصمات بتاعي اللي انا طحنته في الكبة. ما تخلوهوش ناعم قوي، تخليه فيه جرشة بس حاجة خفيفة كده، ما تخلوهوش ناعم قوي. واوعي تنسي نص معلقة البيكنج باودر، بتدي نتيجة حلوة قوي. نعمل بقى ايه، نبطن البانيه بتاعنا. الايد اللي انا بعمل بيها ناشفه والايد التانية مبلوله. اوعي تحطي الايد المبلوله في قلب الطبق اللي هو ده، اللي هو اللي احنا حاطين فيه البصمات بتاعنا. بس كده زي ما انتوا شايفين كده. وده بيتباع عند العطار بردك. بص النتيجه، مفيش احسن من كده على ما اظن. ايه رايكم؟ مش يستاهل لايك بقى؟ يلا حطوا اللايك، اوعوا تنسوا تحطوا اللايك. ننزل في المية الساقعة كده وننزل عليه ايه، وننزل في الفيجيتار بتاعنا اللي هو الخشن، تمام. الفيجيتار او البصمات، شوفوا انتوا بتسموه ايه، الفيجيتار او البصمات الخشن، تمام. وننزلها تاني. لو انت حابة مستكفية ان بالطبقة دي ماشي، ما تحطوش تاني، ما ترجعوش تاني. بس انا لقيته لسه مشربش من الفيجيتار كويس، فرجعته تاني عشان ياخد الشكل الجميل ده. شايفين الحلاوة؟ بجد حلوة قوي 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 قوي، والطعم كان تحفة زي ما انتوا شايفين كده. انا رصيتهم، جبت طبق بقى، جبت طبق وجبت كيس تلاجة وفتحته ورصيتهم. شايفين الجمال؟ ايه رأيكم في الحلاوة دي؟ بجد حلوة قوي، سهل ومش هياخد معاك اي وقت. انت ممكن تجيبي كمية، يعني مثلا كيلو بانيه وتحطي بتاع حوالي 7 8 معالق فيجيتار، هرمي معاك كمية كبيرة جدا. حطيه في التلاجة في الفريزر وتسحبي منه بقى، هتبقى اكله سريعه وعندك في اي وقت. المهم انا حطيته في الفريزر عندي بتاع حوالي ساعتين. وهنا بقى حطيت طاسه فيها زيت، وهنقلي البانيه بتاعنا. طبعا البانيه بتاعنا نزل على زيت سخن جدا جدا جدا. واول ما تحطيه على النار تنزليه في الزيت، توطي النار تهديها. ليه؟ عشان ما ياخدش منك لون بسرعه، ويبقى البانيه بتاعك من جوه ني ومش حلو. تمام كده، تمام حبايب قلبي، تمام. هو اصلا اول ما يستوي هتلاقيه ايه، ينفش كده وتلاقي الطبقه بتاعته تزيد طبعا من البيكنج باودر اللي احنا حاطينه. وزي ما انتوا شايفين كده خلاص هو قرب ياخد اللون اهو. ونصفيه بقى، نطلعه على شبكه عندنا او على مناديل. تعملي بقى جنبيه شوية بطاطس محمرة، حبة مكرونة بالصلصة. شوفي أولادك حابين ايه وعايزين ايه. وبألف هنا يا رب على قلوبكم. اوعوا تنسوا تحطوا اللايك بقى حبايب قلبي. يا رب يكون الفيديو النهاردة عجبكم. شايفين؟ إيه رأيكم في الجمال ده؟ حلو قوي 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 قوي. وبأمانة للأمانة يعني معلقتين اللبن البودر كانوا مطعمينه بشكل غير طبيعي. يعني انتي لو ما عندكيش لبن بودر هاتي كيس لبن بودر، كيس من بره ب5 جنيه، بجد هيخليه في حتة تانية.
بألف هنا يا رب على قلوبكم، واشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم.